نقدم روحي زهير بالعريبية، المدير الفني للتظاهرة نتاع مهرجان الحمامات، أستاذ تربية بدنية متقاعد ورئيس سابق للنادي البحري بالحمامات. التظاهرة هذه بقدرة ربي باش تكون festival، معناها مهرجان بحري باش يضم عديد الجوانب الرياضية، الأنشطة الرياضية على غرار 3 كيلومتر سباحة حرة اللي هي أهم جانب يعني في المهرجان هذايا. إضافة إلى ذلك ثم سباق معناها الأشرعة اللي باش يضم زوارق شراعية تفاؤل، ألواح شراعية ولازير ليزر، هذوما زوارق أكبر يعني من التفاؤل. كيف كيف باش تصير ثم العاب شاطئيه، هو كيف كيف كره يد مائية يعني water polo. اضافه الى ذلك باش نشوفوا البادل، يعني هذه رياضة جديده، رياضة البادل ورياضة الكانوي كاياك. هذوما باجمال الجوانب الفنية اللي باش تصير على الماء.